تجاهل أداء المغرب في مونديال قطر في الوقت الذي تحتفل فيه الشعوب العربية والإسلامية والأفريقية بإنجازات المنتخب المغربي مونديال 2022 الذي يقام في قطر، أفادت عدة جهات إعلامية أن الرئاسة الجزائرية صدرت تعليمات صارمة لوسائل إعلامها بعدم نشر أي محتوى إعلامي يتعلق بالأداء المبهر للمنتخب الوطني المغربي لكرة القدم خلال مشاركته في هذا المونديال. وقد تم توجيه هذه التعليمات العسكرية الصارمة إلى وسائل الإعلام المحلية العمومية منها وحتى بعض وسائل الإعلام الخاصة، ودعت إلى فرض رقابة مشددة على أي محتوى يمكن تفسيره بأنه نقطة إيجابية لصالح المغرب. وبالفعل تجاهل التلفزيون الجزائري الرسمي الحديث عن الانتصارات التي يحققها المغرب في هذه المنافسات، مكتفية بالإشارة إلى نتائج هذه المباريات دون ذكر النتائج التي حققها المغرب. هذا وتواصل أجهزتها المختلفة شيطنة أي عمل يقوم به المغرب، حيث يعتبره النظام العسكري الجزائري عدوا كلاسيكيا أبديا ومصدرا لتهديد أمنها القومي. وتأتي هذه التعليمات كما قلنا للتعبير عن حقد صناع القرار في قصر المرادية للمغرب وشعبه، لا لشيء سوى لمضي المملكة قدما في طريق التنمية وسكة التطور، على أمل بلوغ مصاف الدول المتقدمة في مختلف المجالات والميادين. لكن رغم كيد الحاقدين فقد استطاع المغرب أن يحقق نتائج متقدمة في هذه التظاهرة العالمية، وهو إنجاز سينقش بقلم من ذهب في التاريخ. كما سيتذكر تاريخ التنظيم الخرافي لدولة قطر الشقيقة وحفلها الافتتاحي الأسطوري لمونديال 2022 اللذين جعل من دولة عربية إسلامية حكاية تحدي في تنظيمها لأكبر تظاهرة كروية في العالم، وهو التحدي الذي قاوم كل الانتقادات والحملات المبرمجة ضدها منذ إعلان عن فوزها بتنظيم كأس العالم في جنبر 2010. أكثر من هذا فإن دولة قطر جعلت من المونديال لقاء جمع شمل الدول العربية والإسلامية. الواقع هو أن قطر صغيرة المساحة، لكنها أثبتت أنها دولة عملاقة بطاقاتها الإنسانية ورغبتها الكبيرة بالجلوس مع الكبار، وخير دليل هو نجاحها في فرض احترامها من طرف الآخر واحترام تقاليدها وأخلاقها الدينية. ويستمر الحلم العربي في مسلسل الإنجازات والتفوق في مونديال قطر 2022 من خلال المنتخب المغربي، إذ أطاح المنتخب المغربي بمنتخبات أوروبية كبرى، ووحد شعارات التشجيع والانتماء من الخليج إلى المحيط. وكانت كل مكونات المنتخب المغربي من إداريين ومسؤولين ولاعبين تدرك جيدا أن وراءها ملايين من المشجعين في كل الأقطار العربية، وحتى الشعب الجزائري الشقيق مشجعين ملأوا الملاعب والمقاهي وإغرقوا شبكات التواصل الاجتماعي بتصريحات الفخر والاعتزاز بالفريق المغربي العربي الإسلامي الأفريقي، تفاعل مع الفريق المغربي بعد أن أصبح الممثل الوحيد لكل الدول العربية والإسلامية والأفريقية، واحتفال جماعي في شوارع الدول العربية والأفريقية وساحات الدول الأوروبية، حيث يحتفل مغاربة العالم إلى جانب الجاليات العربية والإسلامية والأفريقية بالنصر في لعبة رياضية اجتمعت في العديد من مفاصلها السياسة بالاقتصاد وبالشعارات الأيديولوجية والحقوقية. وليستمر الحلم العربي بتنظيم خرافي لدولة قطر وبمشاركة قوية للمنتخب المغربي وبمساندة قوية من طرف كل الدول العربية والإسلامية والأفريقية.